سخطك ومن سخطه يا فاطمة. ثم انتحب أبو بكر يبكي. مشهد جمل رهيب. بنت النبي بتقول له سيدنا محمد قال رضا فاطمة من رضاي وسخط فاطمة من سخطي، وبتقول لأبو بكر بتقول له انه انا هأشهد الله سبحانه وتعالى ان انا ساخطة عليك وغاضبة منك، ولما هروح يوم القيامة ولما التقي بالنبي في بعد موتي هأشهده على انني ساخطة عليك كارهة لموقفك ورأيك. طبعا ابو بكر تقبل كل هذا بحالة من حالات الحزن الجبار، واستعاذ بالله من سخط الله ومن سخط نبيه ومن سخط فاطمة، وبكى أبو بكر خليفة المسلمين بكى حتى كادت نفسه أن تزهق، حتى تصوروا أنه هيغمى عليه. ده زادت بقى السيدة فاطمة وأضافت وقالت لأدعون الله تعالى عليك في كل صلاة أصليها.